بزاف ديال اللعابه كنشوفوهم كيعتزلوا وما كيبقاوش يبانوا في السوق، كيسدوا عليهم. ولكن العكس هو اللي دار جيرارد بيكي، اللي قدر يبقى في الواجهة بواحد المشروع اللي كبير ولقى نجاح عالمي. كيفاش؟ بيكي ماشي غير لاعب كرة قدم سابق وصافي، ولكن ولا كيتعتبر من بين اكبر المسوقين العبقريين في العالم. اسس الشركة ديالو كوسموس جلوبال هولدينغ، اللي ولات كتركز على مشاريع عالمية اللي كبيرة فحال كينغز ليغ، tournoi ديال كينغز ليغ اللي كلشي عارفها دابا، واللي دايرة واحد ال buzz اللي كبير بزاف، واللي من خلالها ولاو كيعيطوا ليه العقل المدبر ديال هاد المسابقة هادي. قدر يستغل الشهرة ديالو والعلاقات ديالو مع اللاعبين والمؤثرين العالميين باش يزيد.